عيد انا مو نخلوي هزنا، انا ابو ياسر، عرفت؟ كل القام لا احسن مني ولا اجل مني. هذا الحكي عيب تقومون وانا قاعد. شنو انا مثلا ما مال تمر شنو؟ ها؟ من القام؟ يا هو القام هذا؟ شنو تقومون وانا قاعد؟ شنو انتم؟ ها؟ شو وقت ما قلت لكم قوموا وروحوا عالجوا، هذا ديوان، هذا مال معروف، هذا مال ستر. السيد من يحكي غصبا علي انا اتحمله، غصبا على شاربي، عرفت؟ اتحمله واصير له خادم. شنو عمي تردون على السيد رجافي؟ هذا الحكي مو مقبول منكم. احنا ابو زيد، احنا ناس شجعان، الشجاع مو بالديوان. زحمة هذا الحكي. شنو مثلا متلاجر رصاص قضاء وقدر صار بالمعمل وراح نصابعه والله ومحمد وعلويا. شنو هذا الحكي هذا تقومون وهاي الشيء قاعدين بسوق احنا؟ صدق كذب؟ والله العلي العظيم انا من يمه هسه اكون قاع بالعدل. شنو عمه هذا الحكي؟ بارك الله فيك. استريح شيخ، استريح. ما مقبول هذا، والله ما مقبول. استريح. شنو انا عمه اتمرجع على الناس 24 ساعة؟ تمرجع تمرجع، اللي يطلب زايد اقول له ارجع اللي وراه، واللي ما عنده كذا اقول له يا عم هذا الحكي ما يصير. انا ضد الفصول، ضد اللي ياخذ زايد، ضد اللي يصيح بالديوان. هذا الحكي ما مقبول منكم عم، انتم ناس بزيد، انتم عندكم اسم عم، لا تحسدون ارواحكم. عندكم اسم له قيمة امام العشاير وامام العرب وامام الناس. شنو تقومون بالديوان ضعفاء؟ ترى بس الضعيف يقوم يصيح بالديوان. استريح شيخ، بارك الله فيك. بارك الله فيك. انت ابو ياسر. دام الله ابو ياسر. ابو ياسر. رخصة ابو الله. ايش تطلب احنا عند قدامك على هاي وقفنا. والله.